البروستاتا. ايه هي البروستاتا؟ وايه هي وظيفة البروستاتا؟ وايه هي امراض البروستاتا؟ وكمان هنتكلم ان شاء الله النهارده عن مرض مهم جدا ويمكن اول مرة نسمع عنه، اللي هو القذف العكسي او القذف الخلفي للحيوانات المنوية. الفيديو ده مهم جدا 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 للرجال، وطبعا على الرغم من ان البروستاتا موجودة عند الرجال فقط، الا ان مهم جدا ان كل بنت وكل زوجة تسمع الفيديو ده للاخر، لان هي اكيد موجودة في بيت لا يخلو من وجود زوج او اب او جد ممكن تكون سبب في انقاذ حياته من اخطر نوع من انواع السرطانات، وهو الاكثر انتشارا بين الرجال، الا وهو سرطان البروستاتا. فتابعونا لنهاية الفيديو، وان شاء الله باذن الله نوصل لكم المعلومة على قد ما نقدر بابسط ما يكون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم معنا في قناة كلينيكال فارماسيست. إن شاء الله دي أول حلقة لينا وهنتكلم فيها عن البروستاتا. البروستاتا هي عبارة عن غدة موجودة بين المثانة والعضو الذكري، والغدة دي بتحيط بعنق المثانة وكمان بتحيط بعنق مجرى البول، وده معناه إن لو حصل تضخم للبروستاتا ممكن تكون سبب في إن هي تسد مجرى البول، وده اللي بيسبب مشاكل كبيرة جدا عند كبار السن، وهو انسداد مجرى البول. كمان عايزك تعرف ان امراض البروستاتا دي امراض كتير جدا، مش بس احتقان البروستاتا، مش بس تضخم البروستاتا، لا ده كمان في التهاب البروستاتا وفي ورم او سرطان البروستاتا. طب ايه هي وظيفة البروستاتا وليه البروستاتا مهمة جدا كده؟ وظيفة البروستاتا هي المسؤولة عن 30% من كمية السائل المنوي، بمساعدة غدة كوبر المسؤولة عن تغذية الحيوانات المنوية. طيب كويس جدا. طيب وايه برضو اهمية غدة البروستاتا وليه هي مهمة للدرجة دي؟ لان غدة البروستاتا هي الغدة الوحيدة الموجودة في الجسم اللي بتفضل تنمو في الحجم مع الانسان من بداية البلوغ الى نهاية حياته. يعني ممكن تفضل تكبر معاه من بداية مرحلة الشباب من وزن 13 جرام، ممكن توصل معاه لحد ما يوصل لكبار السن انها تتخطى 70 جرام. انت متخيل؟ فانت كده بتتكلم عن غدة مهمة جدا. كمان هي الغدة الوحيدة الموجودة في الجهاز التناسلي الذكري اللي بتخضع وبتظل بتتأثر بتأثير هرمون التستوستيرون المسؤول عن التغيرات والصفات الوراثية للذكر. فالغدة دي مهمة جدا جدا جدا. عايزك بقى النهاردة تعرف ايه هي امراض البروستاتا. امراض البروستاتا هي 4 امراض. اول مرض عندنا مرض احتقان البروستاتا. مبدئيا ايه هو الاحتقان عموما في اي مكان في الجسم؟ هو عبارة عن ان كمية السائل اللي داخله الجسم اكبر من كمية السائل اللي طالعه من العضو ده. يعني لما اقول لك ان في احتقان في البروستاتا، ده معناه ان كمية السائل اللي موجودة جوه البروستاتا اكبر من كمية السائل اللي بيتم تفريغها من البروستاتا. كلام جميل جدا. احتقان البروستاتا. احتقان البروستاتا اي احتقان بيحصل في اي عضو في الجسم هو عبارة عن ايه؟ عبارة عن ان كمية السائل اللي داخله للعضو ده اكبر من كمية السائل اللي خارجة من العضو ده. كلام جميل. يبقى ده معناه ان كمية السائل المنوي اللي موجودة داخل البروستاتا اكبر من كمية السائل المنوي اللي بتخرج من البروستاتا او اللي بيتم تفريغها من البروستاتا. تمام. يبقى لما يقول لك ان الشارع ده في حاجة اسمها احتقان مروري، ده معناه ان كمية العربيات اللي موجودة في الزحمة في المنطقة دي اكبر من كمية العربيات اللي بتخرج من المنطقة الزحمة دي. اظن كده المعنى واضح. نيجي بقى لاسباب احتقان البروستاتا. اسباب احتقان البروستاتا عندنا اول سبب حبس البول لفترة طويلة. عايزك تعرف ان حبس البول لفترة طويلة من المشاكل اللي ممكن تسبب لك اكتر من مرض. يعني مثلا ممكن تسبب عندك زيادة في الاملاح، ممكن تكون سبب في ان هي تسبب للشخص دوالي في الخصية، ممكن تكون سبب زي ما احنا دلوقتي معانا في احتقان البروستاتا. فالشخص يحاول ان هو يفرغ البول بصورة مستمرة على قد ما يقدر. طيب السبب التاني ان ممكن يكون الامساك المزمن عند بعض الرجال ممكن يكون سبب في احتقان البروستاتا. كمان زيادة او كثرة الاثارة عند الشباب بدون تفريغها بصورة صحيحة، ده طبعا بيسبب مشاكل احتقان في البروستاتا. الاكثار من العادة السرية بيسبب احتقان في البروستاتا. الاكثار من تناول المنبهات والقهوة للرجال، وكمان
قلة شرب السوائل ده برضو بيسبب احتقان في البروستاتا. كمان من ضمن الاسباب اللي بتسببها ان ممكن يكون التهاب في البروستاتا بيحصل بسبب الجرثوميه، ممكن تسبب التهاب في البروستاتا. واخيرا ان من ضمن الاسباب اللي ممكن تسبب احتقان في البروستاتا هو الكانسر او سرطان البروستاتا. سرطان البروستاتا ممكن يكون سبب رئيسي في احتقان البروستاتا طبعا، وسرطان البروستاتا هو السرطان الاكثر انتشارا عند الرجال عموما. نيجي بقى لأعراض احتقان البروستاتا، أو إمتى الشخص يبدأ يحس أو يبدأ يشك إن ممكن يكون عنده احتقان في البروستاتا. الشخص ممكن يحس إن هو عنده أعراض احتقان البروستاتا في حالتين، يا إما تكون أعراض بولية أو ممكن تكون أعراض تناسلية. أعراض بولية من اسمها كده يبقى هي خاصة بالبول، ممكن تكون يا إما يحس بحرقان في البول أو يحس بتقطيع في البول، ودي بيحس ساعتها كأن فعلا كده كأن في تنقيط، والنقطة أو الاتنين اللي بينزلوا كأنهم مية نار نازلة وفي الوقت ده. وكمان تالت حاجة عدم الإفراغ الكامل للبول. طيب يبقى دي أول حاجة بالنسبة للأعراض البولية. النقطة التانية اللي هي الأعراض التناسلية، سرعة في القذف أو ضعف انتصاب، أو ممكن يسبب نزول دم مع المني، وكمان إن بيلاحظ إن بيحصل ألم أثناء الجماع. تمام. وحاجة غريبة جدا ممكن بعض الناس تكون أول مرة تلاحظها أو تسمع عنها، إن ممكن يعمل ألم وحرقان في فتحة الشرج، وده اللي بيعمل خلط للناس ما بين موضوع الشرخ الشرجي وما بين التهاب البروستاتا. يعني تخيل ان ممكن شخص يكون عنده حرقان في فتحة الشرج او عنده ألم، ويكون الموضوع ده سببه ملوش اي علاقة خالص بالشرخ الشرجي او البواسير، ولكن هي سببها الرئيسي كان احتقان البروستاتا. طيب سؤال مهم جدا، هل احتقان البروستاتا يؤثر على الزواج؟ الإجابة نعم، احتقان البروستاتا يؤثر تأثيرا سلبيا على الزواج من نقطتين. النقطة الأولى إن هو بيسبب الاحتقان البروستاتا بيسبب عند الشخص سرعة قذف وبيسبب ضعف في الانتصاب. النقطة الثانية إن هو بيأثر على الإنجاب، لأن أنت لو فاكر في الأول إن إحنا قلنا إن غدة البروستاتا مسؤولة عن 30% من كمية السائل المنوي، فبالتالي لما تحصل مشكلة في غدة البروستاتا ده بيأثر على كمية السائل المنوي، وده بيأثر بدوره على الإنجاب. طيب ايه الحاجات اللي ممكن تقي الانسان او ممكن تكون اساليب وقايه من احتقان البروستاتا؟ اول حاجه الاكثار من شرب الماء والسوائل بصفه مستمره. النقطه الثانيه اللي احنا عايزين نتكلم عنها ان الشخص طبعا يقلل من المنبهات والقهوه. تمام. والنقطه الثالثه الافراغ السليم للشهوه، بمعنى ان القذف السليم او القذف والممارسه العلاقه الجنسيه بانتظام. يعني حتى الممارسة نفسها والإفراغ نفسه حتى ولو بطريقة سليمة لازم تكون المعاشرة الجنسية أو تكون العلاقة الجنسية تكون بصفة مستمرة أو بصفة منتظمة. مش بتكلم بصفة مستمرة إن لازم تكون كل يوم أو ما شابه، لا، أنا بتكلم إن بصفة منتظمة، إن يكون عدد مرات معين بحيث إن الجسم يتعود على نوع معين من تفريغ الحيوانات المنوية أو تفريغ كمية السائل المنوي، وبالتالي ما تسببش مشاكل البروستات. كمان من ضمن اساليب الوقايه هي ممارسه التمارين الرياضيه بصوره مستمره، ودي احنا هنتكلم عنها ان شاء الله في فيديو منفصل، ايه التمارين الرياضيه المهمه والمفيده عموما بالنسبه للربط ما بين التمارين الرياضيه والعلاقه الحميميه او العلاقه الجنسيه. نيجي بقى لعلاج احتقان البروستاتا. يعني الشخص ربنا يعافينا جميعا، الشخص خلاص اصيب باحتقان البروستاتا، ايه بقى علاجه؟ علاجه حاجه من اتنين، يا اما يكون علاج حاجه طبيعيه يا اما يكون علاج طبي. طب نبدا بالعلاج الطبي. العلاج الطبي بيشمل عندنا كذا حاجه. اول حاجه طبعا اللي هي بتكون المسكنات، بدون ذكر اسماء المسكنات بس ممكن نقول الديكلوفينات عموما او الفولتارين. طيب تاني حاجه عندنا مضاد للالتهابات، وخصوصا لو كان الشخص اصيب بالتهاب في البروستاتا اللي هو التهاب البروستاتا. تالت حاجه عندنا ممكن برضو ياخد لبوس، واللبوس ده مفيد جدا واللبوس ده بيجيب نتيجه كويسه جدا، اللي هو الديكونجستيل، وده بياخده كل 12 ساعه لمده 10 ايام. وممكن ياخد فوار، وفوار ده سعره بسيط جدا زي إبيماج، بياخده 3 مرات لمدة 3 أيام، يعني بياخد 3 مرات يوميا لمدة 3 أيام. الحاجة بقى اللي بعد كده اللي هو العلاج الطبيعي. نبدأ بأول حاجة في العلاج الطبيعي والحاجة المهمة جدا اللي هو العلاقة تكون بصورة منتظمة ويحصل قذف سليم. يعني يحصل القذف اللي هو تفريغ الشهوة بصورة سليمة اللي هو عن طريق العلاقة، ولكن العلاقة دي تكون بصورة منتظمة. طيب الحاجة التانية والمهمة جدا جدا معانا من ضمن الحاجات الطبيعية اللي هي الحبة السوداء، وممكن الشخص يستخدم الحبة السوداء كمشروب لوحده أو ممكن يطحنه مع العسل النحل.
كمان ان الشخص من الحاجات المهمه جدا في العلاج الطبيعي اللي هي التمارين الرياضيه. تمام. نيجي بقى للنقطه المهمه واللي ممكن اغلب الناس اول مره تسمع عنها، اللي هي القذف العكسي او القذف الخلفي للحيوانات المنويه. المفروض ان انت لو فاكر لما جينا اتكلمنا عن غدة البروستاتا قلنا ان هي بتحيط بعنق المثانة وبتحيط بعنق مجرى البول. طب ايه هو المسار الطبيعي للحيوانات المنوية عند القذف؟ المفروض ان هي بتخرج من مجرى البول ومنه الى القضيب وبعد كده الى الخارج. طيب ده بيحصل بمساعدة عضلة مسؤولة عن ان هي بتغلق المثانة، فتحة المثانة. طب لو حدث مشكلة في العضلة دي او حدث خلل للعضلة دي، ده بيسبب ان المني بيكمل طريقه وبيرجع تاني للمثانه، وده بيفقد جزء كبير جدا من الحيوانات المنويه اللي هي المفروض كانت تخرج. بعض الناس بيلاحظ الموضوع ده وبعض الناس ممكن ما يلاحظوش. تمام. ولكن في نسبه عالميه بتقول ان من 3 من 10 ل 2% من نقص الاخصاب على مستوى العالم كله بسبب حاجه اسمها القذف العكسي او القذف الخلفي. طب ده بيحصل بسبب ايه او ايه الاسباب اللي ممكن تؤدي لحدوث العكسي او القذف الخلفي للحيوانات المنويه؟ 4 اسباب. مريض السكر، مريض السكر لان هو بيكون عنده مشاكل في الاعصاب الطرفيه، وكمان الشخص المصاب بمشاكل في الجهاز العصبي، وكمان الشخص المصاب بان هو عمل ازاله للبروستاتا، وزي ده اللي احنا هنتكلم عنه بعد كده ان شاء الله في الفيديو اللي جاي، لان طبعا الفيديو لم يتسع ان احنا هنتكلم النهارده عن سرطان البروستاتا، ولكن هنتكلم عنه ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. تمام. وكمان وادويه بتسبب تضخم في البروستاتا. يبقى احنا النهارده اتكلمنا عن البروستاتا كبدايه وكمقدمه. طبعا صعب جدا ان احنا نقدر نجمع البروستاتا كلها في يوم واحد او نجمعها في فيديو واحد، لان انا مش حابب ان انا اطيل عليكم، ولكن ان شاء الله الفيديو اللي جاي هيكون فيه مفاجاه اكتر كمان من مفاجاه القذف العكس ده، فتابعونا ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله دمتم بخير. كان معكم دكتور محمود فؤاد، دكتور صيدلي، وان شاء الله باذن الله اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.